الرحمن احسن لاعب داها معرف. يا ودي ماشي هذيك نقول لك حاجه، كون دار خلوها حتى ليلة 27 ليلة راهم داروا à huis clos. هذو تاع الهداف يتكلموا يقول لك يا ودي les matchs راهم à huis clos، انتوما بريك حفلة درتوها à huis clos، دايرها ماجر صايفي وزاتشي وصايق هذا ما كان بوحديكا. مدير العام تاعنا. المدير العام تاعنا اخر، وخليتوها ليلة 27 في الجامع الكبير، normal قدمتوها مع الجوائز. ماسيو ماريز هذيك تاع احسن لاعب، واحد احسن حافظ قران، واحد احسن، ها والله هم هربت لكم هذه، هربت لهم. واحسن هداف وين راه؟ احسن حارس وين راه؟ احسن dribbleur هنا وين راه؟ وعطال انا ما طابش العطال في هذيك احسن موهبة صاعده، وعطيتوها الماجر احسن سفير كرة القدم العالمية الجزائرية. ها مالكم احسن فريق اللي هنا في الجزائر، احسن فريق في العالم هنا عندنا هنا في الجزائر، على ما تعطوها له ياه واو لله عندها وينو. oui. انا صايمين ولا فاطرين؟ رانا صايمين. يا مالك يا ولد عمي، ها لا ماشي كيما هكا، هاو à huis clos، هاو كنت درتوها ليلة 27. يا المتشردين، يا البريين، يا الذيوب، ماشي نقولش ذيوبه. ضب ضب هادو نديرو غير ذا، خاطش علاه عندهم زوج كرعين، الذيب عنده ربعه، هادو ذا عندهم زوج كرعين ويبقوا بني ادم. انا ذيابه، هادو ذيوبه، علاه كي يدير لك à huis clos تحزروه، اما كان يحزروه خاطش ما كانش، هما ما بغاوش يجيو من الاول، حزروه طوالو قالوا له واليك، راحوا لحقوه دخلوا تطبوا عليه في l'hôtel داخل، دخلوا عليه وصابوه رايح ما عرفتش خويا، قالوا هيك ربي ديها راهي واجدة لك انت، روح قالوا له الله تضربوا غير تصاوير هنايا معقول كيما تسافي يعني ما تروحوا تجربوا الجائزة اللي مثل لو شيطان خلوا les champions الرجالة coupe d'Europe كملت، انا باقي الريال بيت عاود préparation صايك وقيلا السيمانة الجاية يبداو préparation، ال championnat تاعنا مازال ما كملتش، مازال ما كملتش. عيب عليكم راكم دايرين السينما وطفي وبعدني.